واخيرا ورسميا منصة شاهد بتعلن عن الاعلانات الرسمية لجميع المسلسلات اللي هتعرضها على المنصة بتاعتها في موسم رمضان 2026، وكمان بتعلن عن البوسترات الرسمية لجميع المسلسلات اللي هتشارك بيها، لا وكمان بتعلن عن برنامج رامز اللي هيقدمه في موسم رمضان، وكمان تفاصيل مهمة جدا بتخص البرنامج. فيا اهلا بيكم في حلقة جديدة هنا على القناة. كل اللي طالبه منك انك تتابع معايا الفيديو للنهاية، وكمان تنزل تكتب تعليق اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وكمان تصلي على النبي. تعالى يلا نبدأ بأول مسلسل هيتم عرضه على منصة شاهد VIP في موسم رمضان 2026، واللي احب اقول لك ان كل المسلسلات اللي هتسمعها النهارده هيتم عرضها على مجموعة قنوات MBC برضه. والمسلسل الاول هيكون هو مسلسل المداح الجزء السادس أسطورة النهاية، واللي هيكون من بطولة الفنان حمادة هلال وهبة مجدي وخالد سرحان ودنيا عبد العزيز وخالد الصاوي وغادة عادل وتامر شلتوت ويسرا اللوزي وفتحي عبد الوهاب وسار الصايغ وماجد المصري واحمد زاهر وعلاء مرسي ورانيا فريد شوقي ومحمد رياض ومحسن محي الدين. وفي الجزء السادس من المسلسل هنشوف مواجهة قوية جدا جدا بين صابر المداح اللي بيجسد شخصيته حمادة هلال وما بين كل الشياطين اللي واجههم خلال الاجزاء اللي فاتت، واللي هيكون على رأسهم الفنان فتحي عبد الوهاب بشخصية سميح، وكمان الفنانة سار الصايغ بشخصية مليكة. ده غير كمان ان هو هيواجه الفنان ماجد المصري اللي هيكون بيجسد شخصية قزح، وكمان هيواجه الملك شمهروش اللي هو رئيس محكمة الجن اللي بيفصل في قضايا السحر اللي ما بين الانس والجن. واحداث المسلسل بالكامل هتدور حوالين الملك شمهروش وكمان صابر المداح. المسلسل ان شاء الله هيكون مكون من 30 حلقة، وهيتم عرضه على قناة MBC مصر ومنصة شاهد، وهيكون من اخراج احمد سمير فرج وتأليف وليد ابو المجد وامين جمال وشريف يسري وانتاج شركة الصباح للانتاج الفني. وتاني مسلسل هتقدمه منصة شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل عباس الريس، اللي هيكون من بطولة الفنان عمرو سعد، وهيشاركوا في بطولة المسلسل عمر السعيد وحاتم صلاح وسماء ابراهيم وصفوة واحمد عبد الحميد وعلاء مرسي وسارة بركة وكوكبة كبيرة جدا من النجوم والابطال. والمسلسل يا صديقي هتدور احداثه حول الدراما الشعبية بشخصية جديدة هيقدمها عمرو سعد خلال احداث المسلسل، واللي هيظهر خلال الاحداث بشخصية شاب اسمه عباس الريس. بيكون شاب جدع جدا وفقير ومشهور في الحارة بتاعته اللي متربي فيها من وهو صغير بالجدعنة وسط الناس، وبيصرف على اهله وبيصرف على امه واخواته البنات، وبيكون هو اللي شايل مسؤوليتهم. وبسبب ضغط ظروف المعيشة بيضطر عباس الريس انه يشتغل في شغل مشبوه، وعلى رادار الشغل دوت هتدور احداث المسلسل بالكامل. المسلسل ان شاء الله هيكون من اخراج احمد خالد موسى، وبرضه هيكون مكون من 30 حلقة، وهيتم عرضه على قناة MBC مصر، وهيكون من تأليف ورشة ملوك، وبرضه من انتاج شركة الصباح للانتاج الفني. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصة شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل الست موناليزا، اللي هيكون من بطولة الفنانة مي عمر، وهيشاركها في بطولة المسلسل كوكبة كبيرة جدا من النجوم والابطال، على رأسهم الفنان احمد مجدي وجوري بكر وانجل مقدم ووفاء عامر وسوسن بدر وسماء ابراهيم ومحمد محمود ومريم الجندي وشيماء صيف. وبتعتبر ديت هي القائمة الرسمية لجميع الابطال اللي هيشاركوا خلال احداث المسلسل، اللي هتدور احداثه حول قضية هامة جدا بتخص المرأة في مجتمعنا الحالي، وبتقدم مي عمر دور مختلف تماما عن كل الادوار اللي قدمتها قبل كده. وهيكون احمد مجدي هو الزوج الثاني لمي عمر خلال الاحداث، وهتجسد مريم الجندي وشيماء سيف ادوار اخت مي عمر خلال احداث المسلسل، والفنانة سوسن بدر هتجسد شخصية امها. المسلسل باذن الله هيكون مكون من 15 حلقة، وهيتم عرضه في النص الاول من رمضان، وهيكون من تأليف محمد سيد بشير واخراج محمد علي. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصة شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل الحب والحرب، اللي هيكون من بطولة الفنان اياد نصار والفنانة منى شلبي، وده هيكون تعاون جديد ما بين منى شلبي واياد نصار، وهيكون المسلسل من اقوى المسلسلات اللي هتتقدم، وهتدور الاحداث حول قصة حب انسانية بتنشأ داخل ظروف صعبة جدا جدا. المسلسل يا صديقي ان شاء الله هيكون من تأليف عمار صبري واخراج المخرج العالمي بيتر ميمي، اللي هو هيكون مدي المسلسل تقل جامد جدا علشان ينجح في موسم رمضان 26. المسلسل ان شاء الله هيكون مكون من 15 حلقة، وهيتم عرضه في النص الثاني من رمضان. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصة شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل وننسى اللي كان، اللي هيكون من بطولة الفنانة ياسمين عبد العزيز، وهيشاركها في بطولة المسلسل كريم فهمي وشيرين رضا وخالد سرحان ومحمد لطفي وليلى عز العرب ومنى عرفة وبسنت شوقي وكوكبة كبيرة جدا من النجوم والابطال. المسلسل ده بقى يا صديقي هيكون التعاون التاني ما بين كريم فهمي وياسمين عبد العزيز للسنة التانية على التوالي بعد النجاح الكبير اللي حققوه من خلال مسلسل وتقابل حبيبي اللي تم عرضه في الموسم الرمضاني الماضي. ومسلسل وننسى اللي كان هيكون
تحت اطار الدراما الاجتماعيه الرومانسيه، برغم ان المؤلف صرح بانه هيكون بعيد تماما عن الرومانسيه، ولكنه المسلسل احداثه ومعظم تفاصيله والقصص بتاعته هتكون حول الدراما الرومانسيه اللي فيها طابع شعبي كبير جدا هيتقدم لاول مره خلال احداث المسلسل من جانب كريم فهمي وكمان ياسمين عبد العزيز اللي متعودين منهم ان هم يقدموا لنا اعمال رومانسيه في اي عمل بيشاركوا فيه مع بعض. المسلسل ان شاء الله هيكون من تاليف عمرو محمود ياسين واخراج محمد الخبيري وانتاج شركه عبد الله ابو الفتوح للانتاج الفني، وقناه عرضه هتكون هي قناه MBC مصر. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصه شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل الكينج اللي هيكون من بطوله الفنان محمد امام، وهيشاركوا في بطوله المسلسل كوكبه كبيره جدا من النجوم والابطال، على راسهم طبعا الفنانه ميرنا جميل وعمرو عبد الجليل وحنان مطاوع وعماد رشدي، وكوكبه كبيره جدا جدا من النجوم والابطال. مسلسل الكينج بقى ده يا صديقي هيكون عوده للنجم محمد امام بعد غيابه عن موسم رمضان 2025، وكان اخر عمل درامي ليه تم عرضه في موسم رمضان 2024 وهو كان مسلسل كوبرا. وبيرجع محمد امام بقوه كبيره جدا من خلال مسلسل الكينج اللي هيكون مكون من 30 حلقه، وهيدور احداثه حول شاب مصري بيتورط في عالم المافيا الدوليه وبيواجه تحديات كبيره جدا خلال احداث المسلسل، وبيفضل مطارد من جانب العصابات ديت طوال احداث المسلسل وبيتنقل من بلد لبلد. المسلسل هيكون من اخراج شيرين عادل وتاليف محمد صلاح العزب وانتاج عبد الله ابو الفتوح. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصه شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل كلهم بيحبوا مودي اللي هيكون من بطوله الفنان ياسر جلال، وهيشاركوا في بطوله المسلسل كوكبه كبيره جدا من النجوم والابطال، على راسهم الفنانه الكبيره ميرفت امين وايتن عامر وريهام الشنواني ومصطفى ابو سريع وهدى الاتربي ومحسن منصور ودينا ابو السعود وجودي مسعود وايمان يوسف. وبتعتبر ديت هي القائمه الرسميه اللي هتشارك خلال احداث مسلسل كلهم بيحبوا مودي اللي هتدور احداثه حول الدراما الكوميديه حوالين شخصيه اسمها محمود الوكيل بيجسدها الفنان ياسر جلال، واللي بيكون راجل غني جدا جدا ومتعدد الزوجات، وهيدخل في صراعات كوميديه ومفارقات مع مراتاته وكمان الستات اللي طلقهم، وهيكون في مفارقات جميله جدا خلال الاحداث هتخلي المسلسل خفيف على كل قلب واحد بيتفرج عليه. المسلسل باذن الله برضو هيكون مكون من 15 حلقه هيتم عرضه في النص الاول من رمضان، وهيكون من اخراج احمد شفيق وانتاج مها سليم، وهيكون من تاليف المؤلف الكبير ايمن سلامه، وهيتم عرض طبعا المسلسل على قناه MBC مصر. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصه شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل بابا وماما جيران اللي هيكون من بطوله الفنان احمد داوود والفنانه ميرنا جميل، واللي يا صديقي هيكون من اقوى المسلسلات الكوميديه اللي هتتقدم في رمضان 26، وهتدور الاحداث ان شاء الله حول 2 متطلقين بعد طلاقهم بيضطروا ان هم يعيشوا في عماره واحده علشان ولادهم، والقصه بقى هتسرد لنا ازاي هيعيشوا هم الاتنين مع بعض تحت اطار مواقف كوميديه جميله جدا هنشوفها وهنتابعها خلال احداث المسلسل ان شاء الله، اللي برضه هيكون مكون من 15 حلقه وهيتم عرضه في النص الثاني من رمضان على شاشه MBC مصر، وهيكون المسلسل من اخراج احمد عبد الوهاب وتاليف ولاء شريف. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصه شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل سلف ودين اللي هيكون من بطوله الفنان يوسف الشريف وريم مصطفى وشيرين عادل واسلام ابراهيم ودنيا سامي ومحمد جمعه، وهيكون المسلسل من اخراج محمود عبد التواب وتاليف عمرو سمير عاطف. والمسلسل هينتمي لنوعيه الاعمال المليئه بالاكشن والاثاره والغموض، والقصه بتناقش فكره الحروب الخفيه او الحروب النفسيه والعقليه اللي بتحصل بين الناس في المجتمع، والاحداث هتدور حوالين الصراع النفسي والتكتيكات العسكريه لكشف الاسرار والغموض. المسلسل ان شاء الله هيكون مكون من 30 حلقه وهيتم عرضه على قناه الحياه وكمان منصه شاهد في موسم رمضان 2026، وهيكون من انتاج شركه اروما للانتاج الفني. والمسلسل اللي بعد كده وهتقدمه منصه شاهد في موسم رمضان 2026 وهيكون هو مسلسل انا اللي هيكون من بطوله الفنانه نيلي كريم والفنان شريف سلامه، وهيكون من اخراج خالد سعيد وتاليف مصطفى جمال هاشم. والمسلسل هينتمي لنوعيه الاعمال الدراميه الاجتماعيه النفسيه المشوقه، وهتدور الاحداث في اطار درامي عميق بيتطرق للقضايا الاجتماعيه من منظور نفسي معقد. والمسلسل ان شاء الله هيكون مكون من 15 حلقه وهيتم عرضه في النص الثاني من شهر رمضان على قناه CBC وكمان منصه شاهد في رمضان 26، وهيكون المسلسل من انتاج سالي والي. ودلوقتي هندخل على تفاصيل برنامج رامز جلال في رمضان 26، واللي اعلنت منصه شاهد ان البرنامج بشكل رسمي هيتم تصويره في دوله الامارات، وكمان لون شعر رامز جلال في موسم رمضان 2026 خلال البرنامج هيكون هو اللون اللبني. وكمان رامز جلال خلاص انتهى من كل التحضيرات الرسميه للبرنامج وهيخلص تصوير البرنامج اخر شهر 1
لعام 2026 ان شاء الله. والمسلسل هيكون من انتاج شركه O3 برودكشن، الشركه الاماراتيه المشهوره. واعلنت كمان ان هيتم الاعلان عن اسم البرنامج قبل شهر رمضان المبارك بحوالي 15 يوم ان شاء الله. ودي كل التفاصيل اللي تم الاعلان عنها عن برنامج رامز جلال في موسم رمضان 2026. ودي كمان بتكون كل مسلسلات منصه شاهد الرسميه والمؤكده بنسبه 100% واللي هتعرضها في موسم رمضان 26. وبكده اكون وصلت لنهايه فيديو النهارده. كان معاكم محمد يسري، اشوفكم في حلقه جديده، يلا سلام.